Salam alaikum akhawati wa khiyati, j'espère que vous allez tous bien. Vous êtes tous les bienvenus sur ma chaîne avec une nouvelle recette. pour les nouveaux visiteurs نقولكم مرحبا بكم كامل. ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يلحقكم كامل جديد تاعي. اليوم جبت لكم une recette تاع بلا ساهل بزاف تاع تمتم تاع كي يجوك ضعف على غيله ولا une demi-heure 45 minutes maximum يكون واجد. فوالا c'est un plat à base de pommes de terre بالبطاطا والبولي هاشي ولا فيوند هاشي كيما حبيتو. انا هنا درت لا فيوند هاشي. فوالا دوك نبدا لكم ديريكتومون بلي زانغريديون اللي هما انا هنا عندي كميه تاع لا فيوند هاشي ابوبري واحد 50,000 60,000 هكذاك ابوبري والله ما على بالي اكزاكتومون شحال بصح هكذاك. المهم كميه اللي حبيتوها هادي، ما حبيتو ديروا فيوند هاشي حبيتو ديروا بولي هاشي. لي زيبيس عندي ملح فلفل الكحل شويه قرفه شويه راس الحانوت حبه بيض وشويه معدنوس. فوالا دوك هنا ندير لي زيبيس تاوعي، نزيد نكسر لها الحبه بيض باسكو حنديرهم دي بولات باش تشد لي لي بولات تاوعي باش ما يتفتحوليش في المقله. نزيد كميه من المعدنوس، هنا عندي ابوبري نص ربطه معدنوس ما درتهاش كاع باسكو حندير اون صوص نسحق فيها معدنوس. دونك ندير شويه في لاباط شويه بلوتو في لي بولات شويه في لاصوص والحبه بيض كيما قلت لكم. هنا ما تتقيدوش بلا فيوند هاشي، تقدروا ديروا البولي هاشي، تقدروا ديروا الدند هاشي، يعني بلا فيوند هاشي يجي خير، يجي بزاف بنين بصح ماشي لازم تقدروا ديروا البولي هاشي. فوالا هنا نخلط تري بيان باش يدخلوا لي كامل فيه هذوك لي زيبيس. هذه الا حبيتوا زعما الا عندكم الوقت تقدروا ديروها شويه وقت مقبل يجوكم بنان اكثر باسكو هذيك دوك لي زيبيس وكاع يدخلوا لكم تري بيان في اللحم ويجوكم بنان. تقدروا ديروهم واحد نص ساعه ربع ساعه مقبل تحطوها في الفريجيدار بعد تفورميو دي بولات. فوالا دوك هنا راني نفورمي دي بولات موين ماشي صغار بزاف وماشي كبار تاني باش ما يطولوا لكمش في الطياب. المهم هذه تولي ليكم. فوالا ديروا لي بولات تاعكم ولا غير يجي بزاف بنين هذا لو بلا وساهل وتاع تمتم ما يطولش بزاف. فوالا ابري واش ندير، نحكم مقله اللي ما تلصقش بيان سور، ندير فيها كميه صغيره تاع الزيت ونرمي لي بولات تاوعي نقليهم تري بيان في هذاك الزيت. فوالا حركوا غير هكذا باش ما يديفورماو لكمش هذوك لي بولات. سقموهم كامل وقلوهم كي تشوفوهم خلاص تقلاو لكم وطابوا لكم تري بيان تنحوهم. فوالا ميخلوهم ياخذوا لكم تحميره في هذاك الزيت باسكو هذاك الزيت نسحقوه من بعد نسحقوا فيه لو غو تاع هذاك اللحم. دونك شعلوا الفرن تاعكم نورمال ما تنقصولوش باسكو حنديروا من بعد اون صوص دونك يطيبوا. فوالا شوفوا هنا بعد ما تقلاو لي خداو لي تحميره نرجعهم للطبسي وفي هذيك المقله ندير لاصوص تاعي. شوفوا كيفاش خليت بالعاني هذيك داك الزيت وهذيك لاصوص اللي قعدت خليتها بالعاني. هنا درت حبه طوماطيش كبيره مسكرفجه ومغيرفه طوماطيش مسبره شويه توم لي زيبيس لي زيبيس لي ميم اللي درتهم في لي بولات هما اللي درتهم في لاصوص والمعدنوس تاع كيف واش درت في لاصوص واش درت في لي بولات درت في لاصوص. هنا زدت شويه توم برك بصل و صوص طوماط عاديه بصل طوماطيش توم لي زيبيس وشويه معدنوس. فوالا بيان سور كي تقلاو مليح شتو هذاك لو شوب اللي وريته لكم دوكا عمرته مرقت به. ما نديروش بزاف الماء و باش ما باش تجينا خضره باسكو حنا هاد لاصوص نسحقوها خضره نديرو قسم يطيب لنا برك قسم يطيبونا برك هذوك لي بولات. فوالا شوفوا ابوبري يعني مرقوا عينكم ميزانكم صا ديبون الا درتو بزاف لي بولات ولا درتو شويه ولا. انا هاد لا كونتيتي درت اون كونتيتي مع هاد لو بلا خرج لي ابوبري واحد 8 لي بلا. فوالا قيس 8 بيرسون هكاك بيان سور مع لا سالاد مع هكذا الله يبارك كاع. فوالا هاد لي بولات لقيتهم كلاوهم كاع
عاودت وليت ليهم لقيتهم نصهم كاع راح في الخبز. فوالا نعاود نرجعهم لاصوص تاعي، نخليهم يتشربوا لي كامل هذيك لاصوص، ويزيد يطيب اللحم شويه، يعني كي قليتهم لي بولات تمتم يطيبوا، بصح معليش نخليهم يزيدوا يطيبوا شويه ويشربوا لي كامل هذيك لاصوص. فوالا شوفوا كيفاش يتكتك. الله الله. هنا نقصت الفورنو باسكو ما كنتش مزروبه عليهم، دونك نقصت الفورنو ماكسيموم، خليتهم في غرضهم يتشربوا هذيك لاصوص ويطيبوا بعقلهم. فوالا انا دانوت كوتي قشرت البطاطا، قشرت ابوبخي واحد 2 كيلو هكاك بطاطا، قطعوهم صغير صغير وغلوهم في الماء والملح، هذا ما كان. فوالا شوف كيفاش قطعتهم وغليتهم في الماء والملح. دانوت كوتي تاني هي نورمالمون هاد لا روسيت تندار غير بالشيدار بفرomage رابي. انا هنا ما كانش، كنت عارفه مع الكونفينمون غير واش كاين في الدار نديرو. دونك هنا عندي مرصوص صغير تاع لا موتزاريلا ومرصوص صغير تاع الشيدار، دونك قلت علاش نرمي لا موتزاريلا هادية، اون بليس ما كان عندنا حتى روسات نديروها فيها، قلت علاش تروح خساره نديرها في هاد لو بلا. بصح هو هاد لو بلا يندار غير بالشيدار. فوالا شوفوا انا البطاطا تاعي فرغتها في لو بلا ديريكتومون، عبصتها كامل بالفرشيطه، درتها مرصو كبير شويه تاع فرomage بلون، عبصتها مليح. تقموها تري تري بيان في لو مول تاعكم، ما ديروا والو للمول تاعكم. فوالا شوفوا دوك لاصوص هذيك دوك نفرخها من الفوقها. فوالا شوفوا لاصوص كيفاش ثقيله، تخلوهاش هكاك جاريه بزاف وما تخلوهاش تنشف تانيت. فوالا باسكو دوك انا هاد لو بلا ندخلو للفوق تسمى اوتوماتيكمون يزيد ينشف شويه في لو فوق. فوالا دوك انا بعد ما سقمت كامل لو بلا تاعي هاني زدت درتلو لا موتزاريلا اللي كنت ربيتها والشيدار تاني اللي ربيتهم، نديرهم كامل من الفوقه وندخلها وندخل البلا تاعي الفوق، نشعلو غير من الفوقه ما تشعلولوش من التحته باسكو كلش راهو طايب. دونك شعلولو غير من الفوقه يذوب لكم الفرomاج هذاك، وتزيد تنشف لكم شويه لاصوص شويه برك، يا ربي قيس يا ربي 5 مينوت ولا هذا ما كان في لو فوق. كي تشوفوا الفرomاج تاعكم خلاص داب لكم وكاع نحوه. فوالا فوالا لو بلا تاعي بعد ما خرجته من الفوق، دوك انا نقطع لكم ان بتي مورسو باش تشوفوه كيفاش تجي البطاطا تاعكم طريه باسكو درنا لها الفرomاج. اون بليس كي زدنا درنا لها هاد لاصوص من الفوق تزيد تشرب هذيك لاصوص تجي بزاف بنينه مع لو كو تاع الفرomاج هذاك وكاع، ولا غير بنه وتمتم ماكسيموم 30 مينوت ولا كان واجد باسكو لاصوص تمتم توجد. بطاطا تاني غير تغلوها برك وتعبزوها بالفرشيطه، دونك كلش ساهل كلش تمتم يطيب لكم. فوالا ها لو بلا تاعي دوك نوريكم لو بلا. فوالا نتوما بيان سور الا درتوه للضياف ولا تقطعوه بالعقل زعما باش يجي شباب وكذا. فوالا هذا هو لو بلا اللي جبت لكم اليوم. جيسبر تكون عجبتكم لا روسيت. الى عجبتكم ما تنساونيش بلي لايك ولي كومونتير، وإلا سيتوها تاني بيان سور قولوا لي في لي كومونتير باسكو سا مفي ان انون بليزير كي تقولوا لي بلي سينا اون روسيت ولا ونتحط لنا. كاينه واحد المشتركه تاني نوجه لها تحيه كبيره بزاف بزاف اللي هي ليلى نقولها يعطيك صحه على لي كومونتير تاعك شابين. فوالا نورمالمون يبان لكم في لي فوتو ولا غير يجي بزاف بزاف بنين. فوالا هذا واش نقدر نقول لكم على هاد لا روسيت. وكاينه واحد الجماعه تاني جماعه الامبراطوريه ما يعرفوا روحهم، نقول لهم يعطيكم الصحه على لو سوتيان تاعكم. ما تنسونيش بلي لايك كما قلت لكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.